خاوتي خواتاتي مسبخي عليكم، سمحوا لي من قبل درت لكم واحد اللايف ونتقسم فيه ونتقسم على بالي سي كوبي او ميليو. Il y a eu des problèmes techniques, j'étais très énervé, j'étais sous l'émotion. J'étais obligé ندير ان tournage باسكو ما حبيتش نسكت باش ما نوريهمش بلي ما يكسرونيش مور واش صرا. خاوتي خواتاتي ها واش صرا. Je vous prends un témoin et je prends tous les Algériens un témoin. عبدو السمار صحافي هجروني من بلادي، انا ما هربش، هما اللي هجروني من بلادي، دخلوني الحبس على جال ملف فساد، خرجت حبوا يعاودوا يزيدوا يدخلوني ملف فساد، جيت حبوا يزيدوا يدخلوني الحبس باش نسكت، باش في الحراك هذا كيصرا حتى واحد ما يتكلم عليه، وباش ملفات الفساد اللي عندي حتى واحد ما يهضر عليهم. جيت اوبليجي نروح لفرنسا باش نخدم مع الجزائريين هنا مع الجاليه تاعنا باش نديروا صحافه جورناليزم انديبوندون. شوفوا خاوتي واش صرا اليوم البارح اكزاكتومون جا انسان فوايو، ان نوب فوايو، جا عنده وين المعمل، وين لوندروا لو سيج دو ترافاي وين يمات ولادي تخدم. قال لهم بلي عبدو السمار حكى لهم كاع حياتي الخاصه وهددني، قال لهم بلي ما داري دراهم واحد الحكايه ما عندها اوكان سونس، ما عندها اوكان سونس، عطاهم كاع حياتي البريفي وقال لهم وراهي طوموبيل تاعو وراهم العائله تاعو نروحوا نشوفهم. في الخدمه تاع الزوجه والام على ام ولادي ما حبوش يهضروا معاه، الزوج ما حبوش يهضروا معاه، حاوزوه، راح دار قدام الطوموبيل واختفى وخلى نيميرو التليفون. نيميرو التليفون هذاك انا عندي واتصلت به باش نهدو باش فهمت بلي هذا تهديد داروه لي باسكو على جال ملفات الفساد نخرجوا فيهم. لو ميساج ايتي كلير 24 اور ابخي. شوفوا بعينيكم خاوتي، المراه مسكينه راحت تجيب الدراري، غير خرجت واحد رمى الزيت على الطوموبيل، حرق لها كاع الطوموبيل في واد رمان في وسط العاصمه وراح وهرب. هاي اللي كانت راح تجيب زوج دراري. خاوتي عندي زوج دراري، عندي لينا في عمرها 8 سنين واسكندر في عمره 6 سنين ويماهم من 40 سنه، راحت تجيبهم مور التهديد حرقوا لها طوموبيل. ايماجين كانوا كاع طوموبيلات قدامهم، ايماجين كي طوموبيل جي بي اس سقط مثلا فيها طلقت. اليتي شوكي، هذا تهديد ديريكت ليا انا، سي باسكو علاش درنا الدراري؟ علاش؟ انا نقول لكم حاجه، جو فو برون تيموان، يا لي زاجينا نخرجوا برا نطلبوا على التغيير. التغيير هو حمايه الصحفيين، حمايه الناس، حمايه حقنا ان نبلغوا على الفساد. انا ما نسكتش. اليوم لحقتوا لي الفاميليا تاعي باسكو نتوما ماشي رجال، لو كان جيتو رجال جو ليا لهنا راني هنا في فرنسا، روحوا لبارباس، روحوا لاورليا، روحوا وين حبيتوا. انا جو فوزي افرونتي سور بلاس، سور بلاس جو فوزي افرونتي، جو فوزي افرونتي في الحراج ودخلت الحبس وما هربتش منكم، كاع عيطوا لي باب جديد. Et je vais dénoncer Général Belqsir, et je vais dénoncer Tleiba, et je vais dénoncer le Hou. عندي دواصة عليكم كاع، من الجنرال ماجور للشامبير، وما نخاف حتى واحد. وكان جيتو رجال ما تدناوش المراه مع ولادها مساكن. وليدي اسكندر وبنتي لينا كانوا كاباب يموتوا، لو كانوا في الطوموبيل هذو كانوا كاباب يموتوا، مع يماهم كانوا كاباب يموتوا. واش داروا لكم؟ باسكو ما قدرتوش تلحقوا ليا، باسكو انا عرفت كيفاش نهرب لكم، ماشي كيما علي حداد. انا عرفت كيفاش نخرج، عرفت كيفاش نجي لفرنسا ونكمل وندير فيكم التير، ودوك ندير فيكم التير، نسكلكم في راسكم ليل ونهار. يا السراقين نجبدكم بالواحد بلي كونت بونكير بلي زادرس وما نخافش. واذا كنتو رجال فوني افرونتي عبدو السمار، يسير كي ان بروبليم عبدو السمار يجي يحرق عبدو السمار، يجي يقتل عبدو السمار، يجي يتيري على عبدو السمار، ماشي على الزوجه تاعو ولا عائلته، مراه مسكينه وحدها ضعيفه من با 1 متر 60 وزوج دراري. حرام عليكم انا ندير نداء نحمل مسؤوليه السلطات الجزائريه. لو كان العائله تاعي زيدكش ما يصرى لها تحملوا مسؤوليتكم. ويا سي قايد صالح اللي انت راك تقول بلي راح ندير مرحله انتقاليه ونحمي الجزائريين، وينك؟ مرتي عيطت، يمات ولادي، عيطت لابوليس ساعه ما جاوهاش. ولو كان جات مرت وزير ولا مرت كيش واحد كاع يجوا يحوسوا عليهم. انا مانيش ساكت وما نسكتش، ودوك ندير فيها فضيحه دوليه وما تسكتونيش. اليوم قتلتوا لي قلبي، حبيتوا دناو لي ولادي والكبده تاعي، بصح انا ولادي وانا وفاميلتي والله غير نكملوا كونتر عليكم. وانتوما ماشي رجال فوز ات دي لاش، باسكو اون فام افيك دي زونفون ما داو لكم والو. اللي عنده بروبليم مع عبدو السمار الى بيت راني هنا نخدم في سان دوني وندور في بارباس، كلكم رجال وروحوا ليا.